مساحه جديده. مرحبا بكم في القناه الدعم الجمعي. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نستمر في السلسله ديال بريباراسيون موديل لا كريستالوغرافي سواء لا برونش اس ام بي او بيان اس ام سي اس 4. ان شاء الله في هذا الفيديو بتكون تركزوا معايا مزيان لان غادي نعملوا واحد الدراسه تري امبورطون ودائما كتحط في لي زيكزام. نبداو على بركه الله. Exercice, on a étudié les 7 titres hydrauliques dans une maille hexagonale compacte. Donc, في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا الدراسه ديال لو 7 titres hydrauliques في لا ستركتور ديال هيكزاغونال كومباكت. داكور، يعني ديجا شفنا درنا واحد الدراسه على لو 7 titres hydrauliques في الكوبيكال فاسون تري، شفنا الدراسه ديالها كامله. داكور، وان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا فقط يعني لو 7 titres hydrauliques في لا ستركتور ديال هيكزاغونال كومباكت، وكذلك غادي نشوفوها في لا بسودو مايل. داكور فوالا. دونك دائما لو 7 titres hydrauliques كنرمزوا ليه يعني بلا فالور كادر. بوركوا دونك يعني كادر؟ دائما لو 7 titres hydrauliques تيكون عنده 4 ديال لي زاتوم بلس واحد الفراغ. هذاك الفراغ هو باش كنعمروا فيه هذاك لو 7 titres hydrauliques. مزيان، سي تري بيان. فوالا. دونك في هذه الدراسه ديال لو 7 titres hydrauliques اون جينيرال كاينين 5 ديال لي كيسيون. دونك هاد 5 ديال كيسيون راه هما اللي غادي يتحطوا لكم نهار ليكزامان. مزيان. Voilà, la première question, donnez le nombre des sites tétraédriques dans une maille hexagonale compacte. Donc, faites la structure de l'hexagonale compacte, regardez le nombre des sites tétraédriques. Bien. La deuxième question, donnez le nombre des sites tétraédriques par pseudo-maille. Donc, faites la structure de la pseudo-maille, regardez le nombre des sites tétraédriques par pseudo-maille. Bien. Voilà, la troisième question, tracez le site tétraédrique pour hexagonal compact et voilà, et pseudo-maille. غادي نتراسيو في هاد لا ستركتور هيكزاغونال كومباكت يعني واحد لو سيت تيترايدريك، وكذلك في لا بسودو-مايل غادي نتراسيو واحد لو سيت تيترايدريك. سي تري بيان. لا كيسيون 4، donnez le projection des sites tétraédriques pour pseudo-maille. غادي نعطيو لا بروجيكسيون على لو pseudo-maille سيرتو ديال لي سيت tétraédriques. داكور فوالا. لا كيسيون 5، donnez la coordonnance réduite des sites tétraédriques pour la pseudo-maille. دونك غادي نعطيو لي كوردونونس réduite انطلاقا من لو نومبر دي سيت لا pseudo-maille. مزيان، حاولوا تفكروا في هذا ليكزرسيس. ابخي ان شاء الله نشوفوا لا سوليسيون. La première question, غادي نعطيو le nombre des sites tétraédriques في la structure hexagonale compacte. Le nombre des sites tétraédriques dans la structure hexagonale compacte égale, voilà, égale quoi? Regardez bien, عندنا هنايا 3 ديال لي سيت كاينين في لا بروجيكسيون 1/8. سي تري بيان. بلس regardez bien عندنا هنايا 7 ديال لي سيت. داكور، عندنا 7 ديال لي سيت. فيت اتونسيون، هاد لو سيت راه كاينه في لو سونتر ديال هيكزاغونال كومباكت. فوالا. بلس فوالا regardez bien عندنا هنايا 6 ديال لي سيت. ها 1 2 3 فوالا 4 5 6. دونك هاد 6 ديال لي سيت راه كاينين في لي زاغيت. مزيان، شاك اغيت كاينه واحد لو سيت اللي في لا بروجيكسيون 3/8. مزيان، الوغ 6 مضروب في 1/3. سي تري بيان. فوالا فوالا regardez bien. دونك سي لا ميم شوز. عندنا هنايا 7 ديال لي سيت، ولكن عندنا هاد لو سيت كاينه في لو سونتر ديال هيكزاغونال كومباكت في لا بروجيكسيون 5/8. بلس عندنا هنايا 6 ديال لي سيت. شاك لو سيت راه كاينه في لي زاغيت. مزيان، في لا بروجيكسيون 5/8. دونك 6 مضروب في 1/3. فوالا فوالا regardez bien. راه 1/3 هو لو نومبر ديال لي زاغيت مقسوم على 3. دونك فيت اتونسيون. سي تري بيان. بلس 3 ديال لي سيت اللي كاينين في لا بروجيكسيون 7/8. مزيان، سي تري بيان. دونك الا جمعنا هاد فوالا، الا حسبنا هاد لي فالور غادي نتلاقاو 12. مزيان. الوغ لي نومبر دي سيت تيترايدريك. دونك
Donc le nombre des sites tétrahydriques, voilà qu'il y a 12 sites. Voilà. Voilà, donc les sites tétrahydriques dans l'hexagonal compact, il y a 12 sites. Bien. Donc, il y a une question, donner le nombre des sites tétrahydriques en pseudomyles. Faire la question qu'il y a un juge de la méthode, le nombre des sites tétrahydriques dans le cas de la pseudomyles. Bien. La question 2, première méthode. Voilà la première méthode. غادي نطلقوا من le nombre du motif ديال la pseudomyles. مزيان ديجا حسبنا le nombre ديال la pseudomyles, le nombre de motifs ديال la pseudomyles يعني في ليكزيرسيس اللي يعني ديجا حسبناه تلاقينا فيها كيساوي جوج بلس هاد لي دو ديال لي سيت اللي هما 4 في التوتال. مزيان la première méthode nous avons le nombre de motifs de la pseudomyles égale quoi? Égale 2. C'est très bien. Donc on a déjà bien dans la vidéo la structure درنا على la structure hexagonale compacte. Ou déjà جاوبنا على هاد la question. Bien, c'est très bien. Alors le nombre des sites. Voilà, alors le nombre des sites tétrahydriques floca de la pseudomyles égale quoi? Égale Z, yani le nombre de la pseudomyles, le nombre de motifs de la pseudomyles, plus quoi? Plus had juge de les sites. D'accord? Donc plus les deux sites. C'est très bien. Plus 2. Égale quoi? Égale, donc le nombre de motifs de la pseudomyles égale 2, plus 2 sites égale 2 sites. D'accord? Égale 4. C'est très bien. Donc, في la pseudomyles عندنا 4 ديال les sites. Bien. Voilà. Alors quoi? Égale 4 sites. C'est très bien. Donc, هذه la première méthode. La deuxième méthode, غادي نحسبوها بهاد لو دوغري. مزيان. هاد الزاوية عندنا 120 درجة. فوالا. دونك هاد الزاوية راه هي 60 درجة. مزيان. Deuxième méthode. Voilà, quand on a bien alors le site tétrahydrique, voilà, égale quoi? Égale 2. Voilà, on a juste les sites flap pseudomyles, plus, voilà, on a 4 ديال les motifs, regardez bien, on a 4 ديال les motifs. Voilà, quand on a 4 ديال les motifs, كنضربها في هاد الزاوية اللي هي 60 درجة وكنقسمها على 360 درجة. سي تري بيان. زائد 4 ديال لي موتيف مضروب دروكا غادي نضربها في اش؟ غادي نضربها في 120 درجة يعني 120 دوغري. فوالا دونك ديفيزي بار 360 درجة. سي تري بيان. إلا حسبنا هاد الكالكول غادي نتلاقاو كيساوي 4 ديال لي سيت. داكوغ 4 ديال لي سيت. دونك سي لا ميم شوز بالنسبة لا بروميير ميثود. نقدر نحسبوها بهاد لا دوزيام ميثود او بيان لا بروميير ميثود. دونك لي دو ميثود راه فغي.